ثالثة سنة. عن القدس واترك ساحة الحرم. ارحل عن القدس واترك ساحة الحرم. هل يلتقي الصهد يا خنزير بالزمن؟ كيف اشترفت على أرض مطهرة أسرى بها خير خلق الله والأمم؟ هذا التراب، هذا التراب الذي يمسك جبهته ما زال بين الناس بألم. تاريخك الآن في الأوحال نكتبه لكل أطفالنا في القبر والرحم. القدس أرضا وقداسا ولسانا كثير عندي كالأعراض كالهرم. يا أحضر الناس تلف في مساجدنا وتقصف البكا بالنيران والهمم. ارحل عن القدس واترك ساحة الحرم. لن يستوي القسم يا عزيز بالقمم. ارحل عن القدس واترك ساحة الحرم. لن يستوي القسم يا عزيز بالقمم. منذ سنين بداية السلم شردنا بين الجموع خراب الأرض والزمن. فالسلم بالعز تابوت ومقبرة وثوب عار ودعوى كل منهزم. والسلم بالسيف، السلم بالسيف أوطان محررة ولحظة في ضمير الشعب الأمزلم. السلم أن يحرص الفرسان رايتهم وأن تطول الكلمة بالسيف والقلم. السلم، السلم، السلم أن لا نرى اسما يضاهكه سيف جبان وقناص بسيف دم. في كل شبر حزين من جوارحنا تبكي العيون دما من سكرة الألم. يا سيدي يا رسول الله، يا سيدي يا رسول الله، يا سيدي يا رسول الله أرحمنا. ضعف الأعداء صار الشبر كالهرم. هذه الشعوب التي علمتها لنا نبل الفضائل في الاخلاق والقيم قد ارحلتها قيود العجز فانكسرت بين التشتت والاوهام والسهم. يا للعروبه، يا للعروبه، يا للعروبه قد باعت فوارسها وقاندت خيلها بالعير والغنم. يا للعروبة قد شاكت عزائمها فأعلنت حربها بالشعر والحكم. في القدس شعب حنين صام في شمم. في السحر أحكم ما أوصاه في القدم. يا أمة الحق حب هذا في غضب. كيف استكنت لذل العجز والندم. أشلاؤنا لم تزل في القدس دامية. أشلاؤنا لم تزل في القدس دامية فكل مثل بها يبكو على لبن. يا شعبنا الضر في الجولان في رفع عند القليل وفي جنان الحرم. أنا على العهد عند القدس يجمعنا فجر وليد بدا في صحوة الهمم. فلنعتصم بلواء الله. فلنعتصم بلواء الله في جدل. والله للحق دوما خير معتصم. ان خان الشعر في حزني فلي امل ان يحضر الشعر كالبركان من قلم. ان خان الشعر في حزني فلي امل ان يحضر الشعر كالبركان من قلم. ان خان الشعر
في حزن فريق أمل.